اوه بابا، وين صار هذا البيت؟ احنا كلش تعبنا. هي اسمعي يا بنتي، احنا وصلنا، هو هذا البيت. يلا تعي افتحي الباب. okay، بس هذا البيت احلى من بيتنا القديم. okay بابا، بس راح افتح الباب. يلا بابا، دخل الصندوق جوا. okay، راح اخلي الصندوق هنا. هي اسمعي بنتي، هذا البيت حلو، احلى من بيتنا القديم، بس بصراحة يحتاج تنظيف. لازم تكسرين خيوط العنكبوت وتنظفين هذا البيت. يلا okay بابا، ماكو مشكلة، هسه راح انظفه. بس خلاص، على الطابق الثاني واشوف، معقول تكون اكو غرفة ثانية؟ صحيح، هنا اكو غرفة، حتى هنا اكو بالكون، بس هالبالكونة كلش حلوة. إيه، بس شنو؟ الصور هنا عندنا جار، بس هذا الجار مبين غني لين بيته من ال emerald، حتى هنا اكو بيت من ال diamond. wow، هالقرية مبينة كلهم اغنياء. معقول راح يصير عندي اصدقاء من ذول الاصدقاء الاغنياء؟ احتمال حتى راح يعزموني وياخذوني مطاعم ويشتروا لي اكل كلش هواية. okay، بس هسه اجى الوقت انه انزل على السريع. بس ايش راح اسوي؟ صحيح، ذكرت، انا جابوا وياي الاسفنجة وجاب هذا السيف حتى تخلص من خيوط العنكبوت. okay، هسه كسرت هذه وكسرت هذه هم. okay، وبعد راح ابدي انظف لهذا، حتى الحيط هذا كلش وسخ، لازم كله انظفه. يلا خل اشتغل. yes، انا صعدت الطابق الثاني وقاعد انظف، والصور هذا البيت صار نظيف، حتى صار كلش حلو، اني كلش عجبني. يا بنتي رانيا، اني راح اروح. okay بابا، okay، انت روح وراح ابقى اكمل شغل البيت، ولازم اشتغل على السريع. okay، هسه انا كملت هذه الجهه، وابقى اكمل الطابق الاول. ولا الطابق الاول صار نظيف، بس بقى عندي هنا شويه، هنا شويه خيوط عنكبوت. okay، لازم هذه هم انظفها. طيب، بس شنو هنا؟ اكو نام خيوط عنكبوت. ويلا okay، راح ابدي اكسر هاي المكتبه حتى بعدها انظف. okay، هذا خيط عنكبوت هم. ويلا okay، بس شنو هنا؟ اكو صندوق، شو؟ خل اشوف شنو. دفتر مذكرات. دفتر مذكرات. الصور هاي هنا قبل اللي كانوا ساكنين بهذا البيت، هم كاتبين هذا دفتر المذكرات. okay، بعدين اقرا هذا الدفتر. هسه بقى شنو عندي؟ منو؟ هم نجي. hey hey، انتظر، انت منو؟ هي انا بصراحه جيت قاعد اشوف من اللي سكن بهذا البيت. انتم منو؟ هذا البيت كان متروك. اي طبعا، احنا اجينا جدد بهذه القريه، احنا اجينا كنا بقريه كلش بعيده وهسه اجينا هذه القريه. بس انت وين ساكن؟ هي اني هذا بيتنا ال emerald. شنو؟ يعني هذا جارنا الغني. هي. هي اسمعني، انا اعرفك عن نفسي، انا اسمي رانيا. انت اسمك رانيا؟ اي طبعا. هي اني اسمي جيجي، بس هي لا تتوقعين انه احنا اغنياء. صراحه اني بابا ما ينطيني هواي diamond، اني بابا بخيل، ينطيني بس diamond واحد باليوم. بس انتم بيتكم من ال emerald ومبين عليكم كلش اغنياء، معقول انت قاعد تكذب؟ هي انا ما قاعد اكذب. احنا اصلا مو كلش اغنياء، بس صحيح عندنا بيت من ال emerald. ثاني شي بابا ما ينطيني هواي diamond، حتى اني ضايج. بس okay، انا فرحان انتي جيتي بهذا البيت، انتي صرتي جارتنا. كل زين. بس انت شنو اسمك؟ هي انا اسمي جيجي. okay جيجي. بس هي انت تعطلني عن شغلي، هسه لازم انظف البيت حتى يكون كلش حلو. بس من يصير عندي وقت فراغ راح نجي نلعب سوية. بس تسمحي لي اجي ادخل هذا البيت؟ بصراحه أنا يعجبني ادخل بيوت واستكشفها. يلا، بس لا تتاخر، اخاف توسخ البيت لاني هسه نظفته. okay، بصراحه بيتكم حلو لان من اللون الابيض، احنا بيتنا من اللون الاخضر من ال emerald. بصراحه انا ضجت من اللون الاخضر. نتبادل، يلا okay، ماكو مشكله، اعطيني هذا بيتكم من اللون الاخضر ونعطيكم هذا البيت. هي انت شنو تضحكين علي؟ تعرفين ال emerald غالي وهذا البيت مو غالي. انت شو قلت؟ وانا قلت لك خلينا نتبادل. okay، يلا هسه وقت اني اروح، يلا راح اروح. يلا okay، bye bye. okay، هذا جاري، بس يقول ابو بخيل وما يعطي diamond، بس يلا okay، احتمال هو شي قاعد يقول، حتى اصلا ما يشتري لي ولا يعزمني على اي شيء، بس يلا okay، ماكو مشكله. بس صحيح، انا شفت هذه هنا مكتوب دفتر مذكرات، بس هسه انا صار خلص شغل البيت. okay، بقى شغلات بسيطة، بقى بس انظف هنا وانظف هنا، هسه كل شيء خلاص، صار بيتنا حلو. واكيد بابا لما راح يجي راح يقول لي عافية عليش بنتي رانيا، انت نظفتي البيت وصار بيتنا اسطوري. بس هسه ايش راح اسوي؟ okay، هسه راح اخذ هذا الكتاب، هذا دفتر المذكرات، واقعد اقرا وارد اشوف لي كان ساكن هنا ايش قاعد يسوي بهذا البيت. okay، يلا خل اقعد واشوف الصفحة الاولى، يلا خل اقرا. yes، انا قاعد اراقب ذول الجار الجدد. بصراحة انا ما اعرف من ذول الناس، احتمال يشوفون بيتنا من ال emerald ويقررون يسرقون هذا البيت. بس انا مستحيل اسمح لهم. بس يا جيجي، والله تذكرت. اني بابا رادني، قال لي جيجي اليوم لازم تجيني حتى تساعدني. بس صحيح اذا رحت ساعدته راح اقول له بابا انطيني اكثر من diamond، يعني ما يكفيني واحد diamond. يلا خل استعجل على السريع، اكيد هو يحتاج مني مساعده. يلا خل اركض. yes، انا تقربت للمحل. هياته بابا موجود، اكيد قاعد ينتظرني. Hello بابا، هسه اني جيت. يا ابني، انت ليش تاخرت اليوم؟ Okay، انا ما تاخرت. بابا، انت ما تعرف كنت اراقب ذولا جارنا، جوي جار جدد وخفت لي يسرقون البيت مالتنا، ولهذا انا حرست البيت. يا ابني، انا اصلا ما ضام اشياء قوية بالبيت، انا كل اغراضي موجودة هنا بالمحل. Wow، بس بصراحة أغراضك أسطورية بابا، أقدر أجربها؟ يبتعد، هذا الشيء خطر، ما يصير تمسكه. Okay، بس بابا، هسه أنت ايش تريد مني؟ يسمعني، أنت عندك شغل هواي اليوم. بس بابا، أنت اليوم تقدر تساعدني وتنطيني 3 diamond؟ شنو؟ شو اسوي بهواي diamond؟ يسمعني، انا انطيك بس واحد diamond. Okay، بس هذا ما يكفيني. Okay، يلا جيجي اشتغل على السريع. Okay. Yes، أنا صار لي قد أقرب هذه قصة البنت، هذه البنت اللي كانت ساكنة بهذا البيت، بس كاتبة هواي شغلات حلوة، حتى أنا عجبتني. مرة قالت بابا اشترى لها bicycle وأبوها اشترى لها حلويات. هذا الشي كلش حلو، حتى مرة سافروا وراحوا للجبال. وبس أني حرامات، أني وين أقدر أروح؟ بابا كل ما أقول له بابا ودينا مكان حلو، يقول بنتي يحتاج diamond هواي، وإحنا ما عندنا diamond قليل يكفينا بس نشتري أكل. Okay، بس خل أقرب أحد. إيه، شنو؟ هنا قررت okay انه تبحث عن الكنز. شنو؟ تبحث عن الكنز؟ إيه، اي كنز موجود؟ إيه، بس منو قاعد يباوع علي؟ هذا مو جاري؟ اي صحيح، هذا جاري، متأكدة. يلا خل اطلع على السريع. Hey hey، انا شفتك. ها، انت منو؟ بصراحة انا هنا كنت قاعد العب لعبة الاختباء. Hey، انا كشفتك، انت قاعد تباوع علينا منا، انت ليش تتبع علينا؟ هي اسمعي، بصراحة أنا ردت أجي أدق الباب، بس قلت هسه ليل واحتمال تكون أنت نايمة. بس أنا أريد ألعب، بصراحة أنا ضايج وأنا باقي هنا بالبيت بوحدي. بس شنو رأيك إذا نلعب هنا؟ يلا okay، بس بدي اخلي اسد الباب، okay، حتى احتمال يجي حرامي او شي يسرقنا. بس هي اسمعني، انت قلت لي اسمك جيجي، مو صحيح؟ أي نعم، أنا اسمي جيجي. Okay، hey جيجي، هسه انا قاعدة اقرا بهاي قصة. انت ما تعرف، اول كنت انظف هذا البيت لقيت هاي البنت كاتبه مذكراتها اللي كانت ساكنة بهذا البيت. شنو قصة؟ Wow، أنا صار لي قد ما قاري قصة قبل 3 سنين، بابا حكى لي آخر قصة سمعتها. بس يلا okay، أنا أريد أسمع قصة جديدة. بس هاي مو قصة، هاي دفتر مذكرات. هاي البنت كاتبة شنو اللي صار بيها. قالت مرة راحت السفرة ويا أبوها وراحوا للجبال، وكان الجبل ثلجي وكلش حلو، حتى كاتبة إنهم لعبوا وتونسوا. Wow، okay، بعد شنو صار بيهم؟ وأبوها اشترى لها bicycle، حتى قالت ال bicycle كان كلش حلو. مو بس هاي، هسه قريت أخير شي إنه هي تفكر تبحث عن الكنز. كنز؟ شنو تقصدين كنز؟ Wow، انا اتمنى اعثر على كنز. انا بابا ما ينطيني بس diamond واحد باليوم، انا اريد يصير عندي كنز. هي البنت هنا كاتبة أمنيتي إنه أصير كلش غنية واشتري أي شيء أحتاجه، لين بابا قاعد يشتري شغلات بسيطة وشغلات مو كلش غالية. هي انتي حمستيني، يلا اقري بعد. Okay، وش صار بهاي البنت؟ هي شوف اسمعني، هسه من بعد ما قررت إنه تبحث عن الكنز، بس كاتبة إنه هي عندها الخريطة. إيه، شنو؟ خريطة؟ الكنز. هي معقول تكون هالقصة حقيقية هالقصة؟ طبعا هاي مو قصة، قاعد أقول لك هاي دفتر مذكرات. أنا كم مرة قاعد أقول لك إنه هاي دفتر مذكرات البنت. أنا ما أعرف شنو دفتر مذكرات. بس يلا okay، يعني هي عثرت على هذا الكنز أو لا؟ هي كاتبة إنه أنا الخريطة ضميتها تحت بلوكة ال grass حتى ما حد يكشفها من أهلي، لأن إذا قلت لهم على هذه الخريطة أكيد احتمال راح يمزقوها ويتخلصون منها. شنو تقصدين grass؟ هي وين كانت ساكنة هاي البنت؟ شنو؟ وين كانت ساكنة؟ قاعدة أقول لك البنت بهذا البيت، وأنا كل مرة قاعدة أعيد لك نفس الشيء وأنت ما قاعد تصدق. هي بصراحة أنا ما قاري دفتر مذكرات من قبل. تقصدين إن هاي البنت كان ساكنة هنا؟ طبعا هذه بلوكة ال grass. Okay، هي قالت أني خبيتها هنا. Okay، راح أحاول أكسر وأشوف شنو هنا. صندوق. هي اكو خريطة بي، مو صحيح؟ ما أعرف. Okay، راح أفتح الصندوق. شنو؟ صحيح هنا اكو كتابات كل شوية. شنو هذه الخريطة؟ هنا اوراق، لا مستحيل، معقول تكون هي خريطة الكنز؟ بس okay، هاي مكتوب هنا شلال، انا ما قاعد افتهم شنو هذا. اي صحيح، مكتوب هنا شلال واتبع اللون اللي يوصل للسماء. اللون، شنو اللون؟ الشعاع، الشعاع، مكتوب شعاع اللي يوصل للسماء، بس لحد هسه ما قاعد افتهم شنو قصده بهذا الشيء. Okay، هي صحيح، انت ما تعرفين انه بقريتنا اكو شعاع من بعيد؟ انت شايفته او لا؟ انا ما منتبهه، بس معقولة تكون okay هي الخريطة صحيح وقاعد تدلينا على الكنز. بس okay، انا قبل لا استعجل لازم اقرا القصة على السريع. Okay، وهنا قررت وجمعت كل غرض اللي احتاجه حتى اروح وهاجر واروح لهذا المكان. Okay، هسه okay جا الصبح ولازم استعجل واخذ كل غراضي واروح. بس شنو؟ Okay، ووراها عثرت على الكنز او لا؟ لهنا انتهى كل شيء وبعد ما كتبت اي شيء. شنو؟ معقولة تكون راحت هذا المكان وما رجعت ابد؟ شوف اسمعني، ما اعرف شنو اللي صار بهذه البنت، حتى انا كلش قلقت. بس هي هسه صار الليل، اتصور باكر اسال هنا بالقريه، اريد اعرف هذه البنت اللي كانت ساكنة بهذا البيت شنو اللي صار بيها. Okay، بس اذا عرفتي الجواب لا تنسين تقولي لي. بس صحيح هسه يجي الوقت انه اني انام، اني راح اروح. Okay، bye bye جيجي، bye. Bye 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 bye. وهسه اني تعبت اليوم، الصبح اشتغلت كل شوية وهسه اجى الليل. بس بابا لحد هسه ما اجى، قال بنتي راني راح اروح ابحث عن شغل. بس هذا شنو؟ هذا موضوع الخريطة، معقول يكون صدق اكو كنز؟ وبعد ما اعرف، احسن شي انه اخذ هذه اوراق واضمها على السريع وبعد اروح انام. يلا خل اضمها. يا الله، يمكن هسه اجى الصبح، قاعد اسمع صوت عصافير. انا كلش فرحانة بهذا بيتنا. بس بابا وين بابا؟ معقول يكون ما رجع؟ بس شنو؟ لا اكو ورقة، شو خل اقرا. هي بنتي رانيا، انا اعرف هسه راح تقعدين وراح تلقيني ما موجود، بس انا البارحة جيت متاخر بالليل واليوم طلعت من الصبح لان لازم ابحث عن شغل، لان تعرفين ال diamond اللي عندنا كله خلص. صحيح، بس هسه ايش راح اسوي؟ Okay، انا حتى ضجت، احسن شيء انه اخرج واطلع. شنو؟ من هنا؟ شنو ازعاج؟ حتى تقع الشخر وصوتك عالي. هيا. Okay، انت واخيرا طلعتي من البيت، هسه اني عرفت. انت ايش عندك بهذا المكان؟ وش عندك هنا؟ شو انت نايم امبارح من الليل هنا؟ هي اسمعي، انا بصراحة جيت من الساعة 5 الفجر، جيت هنا ونمت، قلت احتمال انت تطلعين وتعثرين على الكنز وما تنطيني من هذا الكنز. اعثر على الكنز؟ انت كوش تضحك، اصلا اني بعدني حتى ما قررت اذا اروح للكنز او لا. احنا بداية لازم نسأل على هذه البنت وشنو قصتها. Okay، بس احنا أنا عرفت، أنا راح أساعدك بهاي المهمة. ساعدني بهاي المهمة، يعني مثلا ايش راح تسوي؟ Okay، راح أخذك على هذا المحل، تعي شوفي هذا المكتبة، هذا الرجال يعرف كل المنطقة، يعرف واحد واحد ساكن هنا. Okay، لعد كل الزين، هسه راح أسأله. هي مرحبا يا عمو. Hello عمو، صباح الخير. أهلا أهلا يا جيجي، أهلا يا بنت، صباح النور. هي عمو، احنا جينا جدد سكننا بهذا البيت الأبيض، أنتوا تعرف هذا البيت الأبيض؟ البيت الأبيض؟ Okay، هسه انا عرفت، اي نعم، ليش تسألين بنت؟ بس انا تعرف، انا عرفت اكو بنت كانت ساكنة بهذا البيت قبل، يمكن هي تقريبا بعمري، تعرف وين راحت وشنو اللي صار بيها؟ شنو؟ تقصدين هاي البنت ميمي؟ انت ما تعرفين شنو صار بيها؟ هاي البنت اختفت، ظلوا اهلها يبحثون عنها بكل مكان، بس ما عثروا عليها، وراهم ما راحوا وعافوا هذا البيت. شنو؟ البنت اختفت؟ بس ما تعرف عمو وين راحت وشلون اختفت؟ هي اللي صار انهم ما كانوا نايمين، البنت قررت تطلع، بس طلعت وبعد ابد ما رجعت للبيت. شنو؟ هي شو سمعت؟ معقول تكون هاي البنت قررت تبحث عن الكنز؟ اي طبعا، انت مو احنا مو قرينا دفتر مذكرات، اخي شي كاتبه انه اني راح اروح، مو صحيح؟ اي طبعا، قلت راح اروح حتى احصل على هذا الكنز، بس بعدها معقول يكون صار عليها شي وما قدرت تنجو؟ بصراحة أنا ما أعرف، بس احتمال يكون هذا المكان خطر. مكان خطر صحيح، بس أنا تمنيت لو أروح لهذا المكان، بس ولو أني حتى ما عندي سيف، شو راح أقدر أروح لهذا المكان وأقاتل؟ أصلا هذا الشيء راح يكون كله صعب. شنو السيف؟ هي أنت بعدك قديمة، ظل على السيوف، أنت ما تعرفين أني بابا يبيع أسلحة أسطورية. شنو؟ ابوك عنده اسلحة، اني سامع بهذا الشيء بس ما شايفه بعيني. معقولة يعرف انه هالاسلحة تكون كلش قوية حتى تعادل السيف ال diamond 10 اضعاف سيف ال diamond. اي طبعا. هي اسمعيني، انت ما تعرفون الاسلحة شقد قويه، بس انا جت ببالي فكره. فكرة؟ شنو الفكرة اللي ببالك؟ هي انا راح اساعدك وراح انطيك من هالاسلحه القويه، ورا نروح لهذا المكان، بس بعدين من نحصل على كنز راح نتقاسم انا وياك. بس هي شوف اسمعني، اصلا هالاغراض كلها مال ابوك، شو راح تقدر تاخذها؟ هي انت لا تهتمين، انا اعرف ايش وقت اخذها. هي اسمعني ابن جيجي، هسه انا راح اروح وانت لازم تبقى بالمحل، بس ابد لا تخرج من المحل. Okay بابا، انت لا تهتم، يلا هسه انا راح ابقى هنا. يلا okay، bye bye ابني، يلا bye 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 bye. Okay هسه انا بقيت هنا، بابا عنده شغل وراح ابتعد، بس هسه اجى الوقت انه اصيح رانيا جارتي تجي وتشوف هنا شنو بابا عنده من اسلحة اسطورية. إيه هسه أنا قاعدة أفكر، معقول أروح لهذا المكان ويصير بي مثل ما صار بهذه البنت وبعد ما أعرف. بس يلا okay، راح آخذ هذه الخريطة وراح آخذ هذا الكتاب، حتى ما أعرف شو راح أسوي. هي افتحوا الباب، افتحوا الباب. منو؟ جيجي؟ نعم جيجي. هي اسمع رانيا، هسه صار الوقت، يلا تعي استعجلي، يعني عفت المحل ماكو احد هناك. ليش أبوك وين راح؟ هي وبابا راح بشغل، قال لي جيجي انت ابقى بالمحل، هسه راح اشوفك المحل مالتنا. محلكم؟ صحي جيجي، انت قلت عندكم اسلحة اسطورية اقوى من السيف ال diamond. شنو السيف ال diamond؟ والله انت قديمه، انت ما تعرفين هسه العالم اتطور، تعي شوفي شنو عندنا هنا. يلا okay، هسه انا اجيت. يلا تعي بس خليني اشوف اركضي. شنو عندكم موجود. Okay، شنو؟ لا مستحيل، معقول تكون هاي اسلحة كلش قويه؟ هي طبعا هاي لا تتوقع هاي مجرد العاب، هاي اسلحة حقيقيه. تعي okay، راح انطيك هذا جربي. Okay يلا خذي رانيا شوفي شنو. هي بس اسمعني، اصلا هذا الشيء خطر، يعني ما يصير نستخدمه. Wow، هذا كلش حلو، هذا اسطوري. هي انت لا تبعد علي ابد، تعي تعي شوفي هنا، انا اتوقع بهذا السلاح راح نقدر نروح لهذا المكان ونحصل على هذا الكنز. صحيح، اذا استخدمت هذا السلاح الاسطوري، وهذا السلاح كلش قوي، يعني اذا طلع لي زومبي او طلع لي وحش عملاق راح اقضي عليه، وبعدها راح اخذ الكنز ونتقاسم الكنز انا وياه. اي طبعا، بس بالبداية هي جربي جربي، حاولي تضغطين بس على هذا السلاح وشوفي ايش راح يصير. Okay، راح اجي على الشجره، 1 2 3. Wow. هاي شوف اسمعني، بس صحيح عندنا الاسلحة قوية، بس افرض طلع لنا وحش قوي وضربنا ضربه قوية، اكيد راح نموت. هي لا انت ما تعرفين بابا عنده هنا شنو موجود، يلا تعاي استعجلي. Okay لا مو هنا، موجود هنا. Okay تعال شوفي بابا عنده هذا التوتم. حيل ناش قد اكو شغلات. بس هي شنو عنده بعد؟ Okay عنده هذا التوتم، اخذتيه انت او لا؟ لا لا ما اخذته، بس ها شنو فائدته؟ هي هذا فائدته، ما تعرفين شنو هذا؟ في حال اذا هجم عليك وحش وراد يقضي عليك، هذا التوتم راح يرجعك على الحياة. Wow، بس شلون يصير هذا الشيء؟ هذا الشيء مستحيل. هي طبعا انت ما تعرفين شنو هالشغلات هاي، بس المقاتلين الاسطوريين يعني مثل بابا هو عنده هيك اشياء. تعال كل زين. شوفي هنا هم اكو هنا golden apple، okay استخدمي هاي. Wow، okay خل اجرب اكله واشوف. حيل اعطتني قلوب ذهبية، اكو ايش راح تفيدني؟ هي اسمعني جيجي، انا متاكدة احنا اذا رحنا هذا المكان راح نجيب الكنز ونرجع. طبعا بس انت اخذتيه. Okay انا شنو راح اخذ وياي؟ شنو اخذ هنا؟ Wow والله هذا شيء اسطوري. شوفي شنو صار عندي. Wow، هذا مبين السلاح كلش قوي. بس هي اصلا ما يصير نستخدم هذا خطر، لازم بس من يهاجمنا الوحش نستخدمه ونقضي عليه. طبعا احنا مهمتنا إن نقضي على الوحوش، لان احتمال يكون هذا المكان خطر ولهذا البنت ابد ما رجعت. اي طبعا عندي هذه الخريطة هنا موجودة، وعندي هذا دفتر مذكراتي، بس هذا ما راح يفيدني بشي، راح تفيدني بس الخريطة حتى اعرف هذا المكان وين صاير واروح واتبعه، واكيد راح نحصل على هذا الكنز. إيه هسه نجرب هذه الخريطة ويقول تبع الشعاع. هي اكو شلالين. شلال ال diamond وشلال ال emerald. شلال ال diamond، بس اي شعاع؟ okay، خليني اشوف منه. wow، هسه انا قاعد اشوفه، هذا الشعاع هياته موجود من هذا الاتجاه. صحيح، بس هم مكتوب شلالين. شوف، اسمعني، أنا متأكدة الكنز موجود بشلال ال diamond. إذا رحنا لهذا شلال ال diamond أكيد بي diamond كلش هواية. بس ايش قاعد اشوف؟ هي ذاك خنزير. okay، انا صار لي قد ابحث. شنو رايك اذا نجرب احنا قبل ما ندخل هذا المكان؟ احتمال لازم نعرف شلون نستخدم هاي الاسلحة اللي عندنا. إي طبعا. okay، يعني قصدك نصوب على هذا الخنزير حتى نتقوى ونصير أقوياء. يلا okay، يلا هوب هوب، إيه، هسه أنا قضيت عليه. okay، بس انا بصراحه، شوفي، بدك تشوفين ذاك ابو صابر، انا راح اصوب عليه. لا لا، هذا ابو صابر خطية، عوفه عوفه. Okay، هذا الحصان. هي لا لا، هذول كلهم مسالمين، خطية، عوفهم. بس احنا جا الوقت نروح لهذا الشعاع ونتبعه، واكيد راح نعثر على وحوش حتى نقضي عليهم. Okay، بس وين صار هذا الشعاع؟ اتوقع صار قريب. شنو؟ لا مستحيل، هذا شلال ال diamond. هي انت شكو فرحانه؟ بس هذا شلون يختلف؟ والله ما اعرف، احتمال هذا المكان خطر. لون يختلف؟ هي ما قاعد اشوف شلال diamond، شو اللون يختلف؟ Okay، بس انا اول مرة اشوف هيك شلال بحياتي. بس احنا شلون راح نقدر ندخل هذا المكان؟ متأكدة هذا الشلال بي كنز كلش هواية، واخيرا يا رانيا تتغير حياتك بس عندك diamond كلش هواية. هي شوف، اسمع جيجي، هسه مستعدة. okay، راح احضر هذا السلاح حتى بعد ادخل هنا واشوف، بس هي كن كلش حذر، تعال وراي على السريع. Okay. Yes، انا حضرت هذا التوتم حتى اذا دخلت وتدمجت ما راح يصير بي اي شيء. Okay، بس ها شنو؟ انا احترقت. هي wow، احنا قدرنا نعبر. هذا الشيء كلش حلو. بس هي ليش ما قاعدة اطفي؟ هي طفين طفين. Okay، انت راد مي، وين اكو مي هنا؟ Okay، خليني اشوف، معقول يكون اكو هنا مي؟ هسه انا طفيت. بس هي جيجي، وانا كلش اشكرك لان انت بسبب هذا التوتم اللي اعطيتني اياه هو اللي نقذني وما سوى بي اي شيء. اي طبعا، انا بابا عنده اشياء اسطوريه. كل زين. بس شنو هنا؟ Okay، هنا باركور. بس شلون هذا الباركور؟ بس هذا كله جليد، حتى قاعد اتزحلق. Okay، اتوقع اني لازم نعبر هذا المكان ونوصل هناك، مو صحيح؟ Okay، بحاول اقفز، بس انا قاعدة اتزحلق. شنو؟ هذا الشيء كلش خطر، هي ساعدني. هي اصعدي اصعدي. بس هاش قاعد اشوف؟ سمكه، معقول تكون هاي السمكة سامه؟ زين، اذا قضينا عليها، شنو رايك اذا نقضي عليها؟ Okay، اذا خلينا نقضي عليها حتى اذا نسقط بالمي ما راح يصير بينا شيء. يلا okay، يلا روح ابتعدي. Wow. قضينا عليها. قضينا عليها. Okay، هسه راح اقدر اقفز، صحيح، بس انا قفزت، oh لا لا لا، سقطت، لازم اكون حذرة. Okay، وبعد اعبر. Okay، بس هي جيجي، هذا الباركور كله صعب وقاعد يخليني اتزحلق ونوقع. اي طبعا، هذا الباركور الثلجي هذا يخلي الواحد يتزحلق. Okay، يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. Yes، انا قفزت بعد هذه القفزة، يلا هوب، yes، انا عبرت. هاي اني هم عبرت. كل زين. بس شنو هالمكان؟ هنا شنو موجود؟ شنو؟ هي هذا زومبي. اي اقضي عليه. اي okay، والله قضيت عليه. عافية عليك جيجي. Okay، بس هسه راح ندخل بهذا المكان ونشوف بعد شو هنا موجود. بس هي انتبه انتبه، لأن انا كلش خايفة. Okay، خلينا نتقرب ونشوف. باب، هي افتح يا باب. Okay، خليني احاول افتحها. بس هي انتبه انتبه. شنو؟ هذا زومبي، انا قضيت عليه بسرعة. Wow، والله انت السلاح اللي عندك اسطوري اكثر من هذا اللي عندي. طبعا، بس okay، بالبداية خلي هنا. Okay، هسه انا حاطت هنا الاسلحة، قصدي عبيت هذا الشاجور وبعد راح انزل. Okay، بس شنو هنا؟ هنا راح ننزل، بس هذا المكان كلش بعيد. هي اسمعي، اتوقع احنا لازم ننزل على هذا السلايم، بس ما اعرف وين راح نروح. بصراحة انا خايف، احتمال راح يطلع لنا وحش عملاق. وبعد ما اعرف. يسمعني، بما ان احنا عندنا هذا السلاح وهالاسلحه كلش قويه، الصور احنا ما راح يصير علينا شيء، حتى عندنا هذا التوتم، يعني اذا راد يصير بينا شيء هو راح ينقذنا. Okay، واحد، اثنين، ثلاثه، يلا قفز. Okay، هسه انا قفزت، والله ما صار بي شيء. بس okay، احنا نزلنا بباطن الارض، بس هنا شنو راح نشوف؟ ما اعرف. زين، اذا ردنا نصعد، شو راح نقدر نصعد؟ Okay، تعال تعال. اتصور هنا شنو موجود؟ المكان امن. هنا ماكو شيء. ماكو شيء، بس الكنز وينه؟ هي وينك يا كنز؟ وينك يا كنز؟ شنو قبل كنز؟ Okay، انا عندي سلاح، والله قضيت عليه. شنو قضيت عليه؟ عفي عليك يا جيجي. تعال، ولو اني كلش خايفه، لازم نتجهز وندخل هذا المكان. يلا استعجل. Okay، هسه احنا جينا هذا المكان، بس شنو؟ من هنا موجود. هذا وحش جديد. وحش. Okay، انا راح اقضي عليك، يلا روح. بس شو هذا الوحش؟ هي روني، هي تعال ساعديني، هذا هجم علي. تعال، انا راح اقضي عليك. Okay، شنو؟ احنا قضينا عليه. Wow، بس والله ايش قد حاولت اقضي عليه، بصراحة هذا صعب، هذا الوحش كلش قوي هذا. طبعا. Okay، بس شنو؟ خلص العتاد، لازم اخليه بعد عتاد مرة ثانية. Okay، هسه انا تجهزت. شنو؟ Run. اركض. اركضوا، بس وين راح نركض؟ بصراحة أنا ما اعرف، بس هنا مكتوبة شنو هنا؟ ما اعرف شنو مكتوب. شو؟ Yes. شنو yes؟ احتمال يكون هنا اكو كنز. Wow، واخيرا راح نعثر على الكنز. بس ايش قاعد اشوف؟ اكو زومبي هنا، اكو زومبي. بس قاعد اشوف ورا الزومبي اكو صندوق. احتمال يكون هو بالكنز. هذول هجموا علينا. هي يلا روح يا شرير، يلا روح انت يا زومبي. شنو هذا؟ مجني كل شويه. هي انت هم تعال، انا راح اقضي عليك، يلا روح. Okay، والله قضينا عليه. هسه اني كلش فرحانه. Okay، بس خلي اخلي بعد هذا العتاد، وبعد اجى الوقت نشوف هنا شنو موجود. شنو؟ معقول هو هذا الكنز؟ احنا راح نصير اغنياء. Wow، يلا خلينا نفتح هذا الصندوق. Okay، شنو؟ عظم. لا، مستحيل. هي انت ليش خليناه عظم؟ هذا العظم ما راح يفيدني هذا. عظم، بس معقول يكون الكنز بغير مكان؟ شنو؟ لا، المكان فارغ. Okay، روح من هذا الجو وشوف، ماكو اي شيء. هي شوف، اسمع جيجي، احتمال يكون الكنز بعد ابعد، يعني مو بهذا المكان، لازم ننزل بعد اكثر. بس وين راح نروح؟ شنو؟ Exit، هي مكتوب هنا exit. بس شنو؟ هي تعاي، انا قاعد اشوف اكو زومبي هنا، احتمال الكنز هنا موجود. شنو زومبي هنا؟ اي صحيح، انا هم قاعد اشوف اكو زومبي. هي تعال يا زومبي، احنا راح نقضي عليكم. يلا روح انتي، انت هم روح. Wow. Okay، يلا يا كنز، وين موجود؟ احتمال يكون موجود هنا. شنو؟ ماكو اي شيء. لا مستحيل، حتى هنا الطريق مسدود وماكو اي شيء هنا. شنو طريق مسدود؟ لحد قاتلني، حتى اذا بابا عرف بي انه انا ايش قد خلصت من هذا العتاد، اكيد راح يقضي علي وانا ما جبت له اي diamond. بس هي انتبه انتبه، كاتبين هنا اكو شلالين، هي كاتبه هنا اكو شلال diamond واكو شلال emerald، لازم اختار واحد من هذه الشلالات حتى اروح لها، هي شي كاتبه. تقصدين انه الكنز موجود بواحد من ذني الشلالات؟ ما اعرف جيجي، ما اعرف، لان هي اصلا بعدها ما كتبت هذا الشيء، بعدها انقطع الكتابة وما كتبت اي شيء ثاني. هسه اني عرفت، اذا لازم نخرج من هذا المكان، اني عرفت انه هذا المكان هو خدعه، ما موجود هنا اي كنز. Okay، شوف اسمعني، انا قرأت مكتوب هنا exit، لازم نروح لهذا مكان ال exit، وبعدها احتمال عن طريق هذا الماء راح نقدر نصعد ونخرج من هذا المكان، مو صحيح؟ اي صحيح، هو هذا مكان ال exit، لازم نروح للشلال الثاني. يلا okay، يلا تعال اصعد. Yes، انا قاعد اقرا، قاعد تتبعون الاشعاع، لان هذا الشعاع هو اللي راح ياخذكم على هذا الشلال. اي اسمع رانيا، هسه بالضبط الشعاع صار مقابلنا، قاعد تشوفينه بالسماء. إي صحيح، هذا الشعاع لونه اخضر نفس لون ال emerald. بس اصلا راح يكون طريق من هذا الاتجاه، مو صحيح؟ طبعا من هذا الاتجاه لازم نظل نمشي الى حد ما نوصل، بس ما اعرف شنو راح يواجهنا هنا. شنو هذا الشعاع؟ هذا الشلال. Okay، بصراحة هذا الشيء خطر، لان دمجي ذاك الشلال وما اعرف شو حيصير بي هنا. هي شوف اسمعني، احنا عندنا هذا التوتم، اكيد راح يحمينا. Okay، بس بدي ايش راح اسوي؟ راح استخدم هذا التوتم وندخل على السريع. هي رانيا. بس ما راح ادخل من اي جهه. انت عندك golden apple؟ تريدين golden apple؟ لا لا، انا عندي golden apple. Okay، ما احتاج، اتصور راح اجي انزل منه. شنو؟ انا بعدني ما دخلت هذا المكان وخلاص عندي هذا التوتم. Okay، هم زين، انا عندي توتم ثاني، راح انطيك هذا التوتم، بس كوني حذره. Okay، راح اخذ هذا التوتم، وهالمرة راح اكون هاي ال golden apple تكون كلش قويه. وما علي اي شيء. okay، هسه راح انزل هنا، لازم استعجل قبل ما يصير بي اي شيء. بس ها شنو؟ انا كل شيء ما قاعد اشوف هنا. هي اني وصلت هنا. okay، بس انا قاعده ادور على الطريق. هسه انا عرفت من طريق الدخول. okay، والله عرفنا وصلنا. بس زين، اني هذا التوتم هو الحماني. طبعا، اصلا التوتم كلش قوي. بس ليش احنا بعدنا قاعد نحترق؟ بصراحة لين هذا كان الشلال كلش خطر، بس هسه احنا وين راح نروح؟ شنو مكتوب هنا؟ X، يعني هنا ممنوع الدخول. ممنوع الدخول، بس مستحيل، انا متأكد الكنز هنا موجود. اي اكيد، المفروض هنا يكون موجود. okay، بس هسه خلينا ننزل هنا ونشوف. okay، تعال تعال، ماكو شي هنا. Okay، بس كوني حذراني، والله احتمال راح يفاجئنا وحش وراح يحاول يقضي علينا. اي طبعا، انا شايل السلاح. okay، بس شنو هنا؟ باركور وباركور اللافا. بس يلا، okay، انا عندي التوتم وعندي كل شيء موجود. هاي المسافة بعيدة. okay، بس هسه زين، انا قدرت اعبر. بس شنو فاد هذا الباركور؟ okay، اصلا حتى نقدر نعبر هنا. هسه انا عبرت، بس هنا ماكو اي شيء هنا. ماكو اي شيء، بس وين الكنز؟ بعد ما اعرف، معقول يكون هنا ماكو كنز؟ بس احنا لازم نبحث بكل مكان، اكيد راح نعثر على الكنز. okay، خلينا نجي من هذه الجهة. yes، هنا مكتوب yes. Okay، يعني شنو yes؟ وهنا مكتوب go. شنو؟ هم هنا موجود. هي اكو وحش هنا. هي، انتبه انتبه، احتمال يكون هذا الوحش كلش قوي، لازم اخلي العتاد مالتي. okay، وبعدين نهاجمه. هي جيجي، انتبه انتبه. Okay، يلا خلينا نحاول نقضي عليه. هي انت يا وحش، يلا تعال. okay، واحد، اثنين، ثلاثة. بس هذا كلش قوي، حتى ما قاعد يتدمج. هي انا راح اقضي عليك. Wow، انا قضيت عليه. هي عافية عليك جيجي. بس هذا شكله كلش مرعب، ما توقعت راح يقضي علي. بس ايش قاعد اشوف هنا؟ شنو؟ Okay، اكو صندوق، صناديق هنا. ما اعرف، معقول تكون هالصناديق تكون بيها الكنز؟ جيجي، بس ولو اني كلش خايفة. Okay، خل افتح الصندوق واشوف. Okay. Wow، هاي روني، والله احنا صرنا اغنياء، wow. جيجي، ما جاي اصدق. جيجي، معقول انه قاعد احلم؟ هي احنا ما قاعد نحلم، احنا قدرنا نحصل على هذا الكنز كله بسبب هاي الاسلحه الاسطوريه اللي قضت على هاي الوحوش. هي شوف، اسمعني، اجى الوقت انه نجمع هذا ال diamond باسرع وقت. احتمال راح يجينا وحش كلش عملاق ويقطع علينا، حتى احتمال راح ياخذ منا ال diamond. يلا استعجل. هي جيجي، هسه احنا رجعنا، بس انا كلش اشكرك، انت ساعدتني كلش هوايه وطتني هالاسلحه القويه، لان تعرف لو انا ما استخدمت هالاسلحه القويه كان هسه ننقضى عليه بهذا الشلال. طبعا صحيح، بس okay، احنا قدرنا نحصل على هذا الكنز، اكيد هسه بابا يفرح من اني جبت له هالقد diamond. اي طبعا، حتى انا قد جبت diamond كلش هوايه. بس ها شنو؟ هذا بابا موجود. هي جيجي، أنا لازم اروح واخبره بكل شيء. يلا bye bye bye. Bye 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 bye. بابا بابا، هسه انا جيت. نعم يا بنتي رانيا، اسمعيني يا بنتي، عندي خبر إلك، احنا لازم نخرج من هاي القرية. بس بابا، احنا ليش نخرج؟ هاي اسمعي يا بنتي، صراحة أنا بحثت عن شغل وماكو أي شغل هنا، ولهذا لازم نروح إلى قرية جديدة. بس بابا، انت ما تعرف، هسه كنت انا وهذا جاري جيجي، رحنا انا وياه المكان كان شلال كلش خطر، بس ساعدنا انا وياه. بس بابا، كان هذا الشلال بيه كنز. شنو كنز؟ اي طبعا. متأكدة انت رانيا؟ اي طبعا بابا، شوف حتى هذا الصندوق بيه diamond كلش هواية، هذا نصرفه 1000 سنة ما راح يخلص. Wow، انت اسطورية يا بنتي. ولهنا حبايبي وصلت الفيديو، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة. نلتقي بفيديو جديد. مع السلامة.